تعالن يا العوبات شوفن وسمعن، تعالن شوفن هاي الطفلة شنو اللي انطلب من عندها مقابل مبلغ من المال وهي رفضت. تعالن شوفن. هذه الفلوس اذا انطيتك اياها وقلت لك نزعي الحجاب، طلبت منك انا تنزعين الحجاب. ما زعلت. ليش ما تنزعين؟ إذا نزعت فاطمة الزهراء. الله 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 الله. طفلة وما مكلفة بهذا الأمر، زين، وما عليها حرج، وتقدر تنزع الحجاب وتاخذ الفلوس. حتى إذا نزعت الحجاب وخذت الفلوس هي ما عليها حرج لأن طفلة، زين، وما مكلفة بهذا الأمر. بس رفضت وما قبلت، زين، وهي طفلة، وكان جوابها كلش كبير. تقول له خاف فاطمة الزهراء تزعل من عندي. جا انتن يا العوبات وين كان عن هذا الكلام؟ وين كان عن هاي الأخلاق والتصرفات؟ زين، وهي طفلة، زين، شوف هاي الطفلة وطلع من عندها هذا الكلام، وشوفوا شلون محتشمة والحجاب مع بنها تربيتها صح، زين، وطالعة من البيت صح، واكو من اللي يعلمها ومن اللي يوعيها ومن اللي يفهمها انه هذا صح وهذا غلط. زين، انت وين كان عن هاي الامور؟ مخرصاتها عليها مفرعات قدام العالم، ها، والطربقن والزاقطن مثل الهوش قدام الناس، وما تعرف لا حلال ولا حرام، ومن واحد يجي يحكي وياكن تمدن اللسان شطوله، ها، تطلعن 1000 مبرر، زين، 1000 مبرر تطلعن وتقنعن بيه نفسكن، والله هذا حلال وهذا حرام، وانا اصلي واصوم، والله ما قال هيجي والله قال هيجي، وتطلعن سوالف، زين، لا يم الله ولا يم ابن ادم، ها، بحيث تطلعن تخلق لكن سالفه وتقنعن بيها نفسكن انه انتن على صح، وانتن اعوج من الاعوج، مثل الهوش مخرصات حياتكن، الزاقطن مزاقط، والعالم تهين بيكم وترجل بيكم، ها، وانتن ما تقدر راحه. هسه انا بس اريد اعرف انتن وين تردن توصلن؟ زين، هسه النوب حتى المحجبه تطلع تقول لك والله انا ما علي عيب، انا محجبه. اي وين الحجاب بالموضوع؟ انت لابسه حجاب صحيح، بس الحجاب وضوابط الحجاب انت ما طبقتهن. زين، انا اول مره اشوف وحده تلبس حجاب وتصرفاتها خايسه. اول مره اشوف وحده تلبس حجاب وتصرفاتها مال وحده عوبه. ها؟ وين اكو هيجي؟ انت الماخذات فكره عن الحجاب انه هي وصلت ضمين شعر راسك عن العين، ها خلص هاي هي، هو هذا الحجاب. لابست لي حجاب وضامه شعرك، ولابست لي بنطلون ضابته ضب، ها والله شنو لابسه حجاب انا ضامه شعري، ضامه شعرك وجسمك مبين للعالم، ها تفاصيل جسمك كلها طالعه للعالم. جاء الحجاب عليه من بعد، ما تقولي لي عليه من هالحجاب. يعني تطلعن سوالف تقنعن بيها انفسكن، ها، وتقولن احنا على صح، والما يعجبه الله وياه، احنا ما لنا علاقه ولا لنا علاقه بيكن، زين، بس احنا جايين نقولكن يا بتاي تسوينا غلط، مو صحيح، سترا نفسكن، زين، احنا ما نريد نتحمل حرام من وراكن انتن يا العوبات. زين هسه شو والله نبتلي عندنا تليفونات، نفتح التليفون نقلب طلع نتن بوجوهتنا، يعني شلون والله مثلا غير نريد نفتهم؟ هسه اذا انتن دايحات ما عندكن اهل وما عندكن تربيه، احنا شلون والله نبتلي بيكن احنا؟ ها؟ يعني شلون والله؟ يعني ابتلى الواحد عنده تليفون ويريد يفتح تليفون، حصل عليه واحد يفتح تليفون، اطلع انتن عرايه قدام العالم مصلخات. انت لابسات ملابس بس ما لابسات ملابس، زين؟ انت لابسات ملابس بس ما لابسات ملابس، الملابس اللي تلبسنها يعني ما اعرف شنو فيلمهن. يعني اكو واحد يلبس ملابس تفاصيل جسمه كلها طالعه، هذا مبين وذاك مبين والورا مبين وما ادري شنو مبين، ومن تريد تحاكيها تقول لك انا محجبة، انا شعري ما طالع، انا هيجي. عمي هو هيجي الحجاب، مو هيك الحجاب بويا، مو هيك الحجاب. انت الفاهمات الحجاب غلط. الحجاب مو وصلت تنحط على الراس، لا، الحجاب عفة وشرف وستور واخلاق وتربية واصول. زين، لا تتلاشين ويا هذا ولا تتلاشين ويا ذاك، صوتك ما يعلى على قدام الناس، انت كمرة. زين، هذا حتى صوتك المفروض ما يعلى ويطلع قدام الشخص الغريب. غير تردون اصول الحجاب الصحيح اللي الله موصى عليه ولا؟ زين، غير هو هذا الحجاب جعله مو حجاب انا حتى وصله على راسي، والله انا لابسه حجاب وهاي هي، وطالعت لسانك طول تصيحين قدام العالم. هسه مو انت مرة، انت مرة والله ميزك وطاش كرامة. يعني الله سبحان الله شوف شلون مطيك ميزة، انت كمره مطيك كرامة وعزه نفس. زين، مخليك مثل التاج. يعني جاي الله جاي يقول لك انت خط احمر، ما يصير واحد يتجاوز عليك ولا انت تتجاوزين. زين، يعني هاي الله فوق ما مفضل عليك هاي الافضال كلها، انت ما تعترفن بهاي الامور، طاقاتها شلاق. زين، سوى كل شيء براستين وكل شيء تردنا سوينا، ها؟ وتجي لك سالفة وتجي لك منها سالفة، ها؟ وصفطت لها كم حكاية وقالت لك والله هلا هذا اللي موجود، ها؟ هو الله ما قال هيك والله ما قال هيك، وما اعرف السالفة منين تجيبين، ما ادري، يجيب السوالف يقنعن انفسهن به، ها؟ وتجي انت يا المشاهد باوع بالتليفون، حسرة عليك تفتح التليفون تطلع هذني العوبات بوجهك، ها تبتلي بلوه. زين، ناس مصلخه وناس ما ادري شنو مفرعه وناس، والله ما ادري وين وصلنا احنا، ما ادري، ماكو اهل، ماكو تربيه. اساس الاهل وين؟ اساس التربية وين؟ يعني انت انخلقت للدنيا هيك هوب طلعتين، غير اكو ابو، اكو عم، اكو اهل، اكو ام. زين، انت ما يوم من الايام لزمتن واحد وقال لك يابا انت هذا جاي يسوي لنا غلط، ماكو ابد، ما يصير هيك. يعني كارثة انت، والله كارثة، انت انطغيتن انت. والله انا كلام هاي الناس البنات هذن جاي طلعن، اللي جاي طلعن حاليا هسه انفرعات بكل المواقع التواصل، انت شنو فيلمتن؟ والله حرام، والله العظيم انت يعني ما اعرف نار جهنم ما ادري شو تسوي بيكن، يعني والله ما قاص شوي، ها، تكه كباب وحق علي بن ابي طالب. زين، وين ترحن عن نار جهنم؟ بس اريد اعرف وين ترحن. يعني واحد شوية يفكر باخرته، يفكر شلون راح يقابل ربه، ها؟ ووحده من تطلع عليها سالفة قالوا خطيه ستروها، ستروها هاي خطيه، واذا ماتت اذكروا محاسن موتاكم. يا محاسن موتانا، هي خلصت حياتها بالأطلطه، زادت مثل الهوش، وين المحاسن مالت الاخلاق اللي عندها؟ زين، واذا طلعت عليها سالفة خطيه ستروها، ستروها عافية ستروها، الله يحب الساترين. كان ما سترت روحها من البداية، ها؟ كان ما سترت روحها، انه بهسه من تطلع عليها سالفة لو تموت تعالوا ستروا عليها واذكروا محاسن موتاكم. من الغسل غسلتم كوني والله.